داش كام أو كاميرا بيت أو أي كاميرا، ضروري ينتبه للبث المباشر. إذا الخاصية تدعمه الكاميرا اللي عنده، عندك بلاك فيو هذه تدعم البث المباشر. البث المباشر شلون؟ طبعا هي ميزة، بس العيب به وش هو؟ إيه؟ إذا ما وقفته من البرنامج إيه؟ أنا أقدر أطلع عليك، أسمع سواليفك، أشوف وين أنت رايح، سرعتك كم. ولو ما يتخصنا كاميرا؟ لو ما تخصك في ورنا نشوف. تفتح الحين بوريك. هذا التطبيق حق الكاميرات. شوف أيوة. كم عندي كاميرا هنا بأمريكا؟ ما أدري. شوف هنا بأمريكا ناظر كم بو كاميرا، وهنا كم بو كاميرا. هذه خريطة مستوى العالم. أنا بشوف موقعي حاليا، أحط الموقع هذا السماح. شوف جابني هنا. أيوة. شوف حنا سعودي أرابيا زين هنا. يعني. مو بالرياض، هذا الرياض صح؟ هذول فاتحين وذول ما سكروا. كلهم فاتحين ما ادري يقولوا. اوهم يبون شغالين. طيب يلا خلينا نشوف. افتح لي هذا ناظر. هذا ما نعرفه طبعا ما اعرف ولا ادري منه. شوف يلا افتح لي. شوف هذا إيه؟ الحين شوف ناظر، هذا واقف هذا واقف هذا واقف، هذا سرعته شوف سرعته 18. ادخل عليه. خلنا بدخل عليه. شوف وين متسانه، حتى متسانه موجود. يحدد لي موقعه. شوف ناظر، شوف هذا موقعه. شوف هذا واقف موقف، هو كان يمشي وقف. اللي مش وين؟ ايه؟ وشوف انا سكيت الصوت الخصوصيه عشان ما نسمع الصوت اللي داخل السيارة. والله انتبهوا. ما يدري ترى. والله انتبهوا يا جماعة، والله انتبهوا. السيارات اللي به داش كام بوسط الغمارة ومراقبة الأطفال يبين. الله يستر نفسك. لذلك لازم توقف خاصية البث المباشر. أول شيء تأكد كاميرتك تدعم أو ما تدعم. إذا هي تدعم روح للإعدادات خاصية البث المباشر. إيقاف. قل امين يا ابو راضي. اللهم امين. الله يكتب اجرك ويجزاك خير ويجعل ما تقدم في موازين حسنات.